تبارك الله الاخوان، ما شاء الله. اذا نحن معكم مباشرة من واد واد بمدينة تارودانت. كما كتعرفوا الاخوان، صفحة ورواد ديما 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 كتقلب على الجديد، كتقرب لكم الصورة. متابعين متابعات الصفحة، الناس ديال تارودانت، هذا هو واد الواعر من بعد ما 10 سنوات تقريبا على ما اظن 10 سنوات ما عمرو كان بحال هكا. يعني حتى التوسخ ديال بصح، الواد راه مكرفس، ولكن الحمد لله من بعد ما تخطط، بعد ما جا هذا العام زوين. الحمد لله هذا العام هذا راه زوين ان شاء الله. داز 7 سنين ديال الجفاف ودابا زي 7 سنين ديال الخير ان شاء الله. اذا الاخوان، هذا هو واد الواعر، بارك الله، ما شاء الله. واد الواعر راه خدام. انا الاخوان راه يلاه وصل، يعني تقريبا شي نص ساعة باش وصل. اللي يمكن غاتلقوا ال barrage، حيت راه الشتا كانت البارح بالليل وهو يلاه وصل، donc يمكن ال barrage على ما اظن. هذا هو الفيديو ديالنا متابعينا الكرام، ولا حاشم، تبارك الله عليكم. المهم حنا راه ديما معكم في انا ديما تنقربوا لكم الصورة احسن. اسكر واخا، تبارك الله عليك وصافي، ما شاء الله، ما شاء الله عليك، ما شاء الله تبارك الله. اذا الاخوان، هذا هو واد الوار، وهذا هو الفيديو ديالنا، وتحياتي لكم ولا حاشم. انا من مدينة تارودانت الجميله. انا الاخوان يمكن راه جاية مازال الشتيوه، يمكن راه مازال جاية الشتيوه الاخوان، مازال جاية الشتيوه.